عرفتي ولينا عايشين في واحد الوقت ديال انه ما بقاتش ثقة. صاحبك ولا صاحبتك الى حسداتك تقدر دير بزاف ديال الحوايج. داكشي علاش ردوا بالكم باش ما يوقعش لكم بحال هاد البنت اللي مشات ضحية الثقة. هذا هو القفطان الاخير، الوداع ديال اختي غزلان. هذا هو هذه لبسها. انا اخت المرحومة الله يرحمها كانت عايشه حياتها عادي بحال اي بنت عايشه حياتها. تخطبات، عيطت لها الصديقة ديالها، مشات عندها البنت شربت العصير، شرات العصير خلاتو، خرجت تجيب recharge. الرجعة اللي كترجع كتلقى العصير ديالها محلول. شربت العصير ما مطوراش البنت يعني نيه، شربت العصير كتحس بالوجع عندهم، بقات كتغوت بالوجع، كترد كتقول لهم شي حاجة راه الدد ديالي مسارني كيتقطعوا. صافي بقات هكاك عندهم شي كتعاود بلسان المرحومة الله يرحمه، وعندي تفريغ ديال الشريط. صافي جابوا البنت، جابوها لوحوها في راس الدرب، لوحوها كنسمع الدقان، نط مالكي؟ كتقول لي راه شربت العصير عند فلانه. صافي دخلتها على عسى وعسى غيفوت زعما الحال شوية، ما فاتهاش الحال. خرجت ديت الطاكسي مشيت ديتها لسبيطار الغابة، قال لي راه كرات شي تسمم، عطاوني واحد التعليله هادي، درت لها التحليله هادي. ملي درتها لها قالت لي شي حاجة، عطاوها شي مادة، طلعت لها مادة العادي طلع صاروخيه. الغدا رجعتها للطبيب، ديتها التحليله ورجعتها، دخلوها نيشه الانعاش. شدوها الطبيب تصور البنت نشفت من الدم، تيقول لك الدم نشفات، الكلاوي ديالها تمحاو. تيقول لي الطبيب ها بنتي راه اختك راه ما بقاش عندها الكلاوي بصفة نهائية، اختك عمرت بالماء. هي هذيك دخلوها لنيشه الانعاش، زدنا هاد الدم، زادوا هاد الدم باش يغسلوا لها داكشي، ما كاينش الامكانيات في سبيطار الغابة. داونا للسويسي، مشينا للسويسي في الليل. تقريبا شحال ديال الوقت؟ يومين وهي هنايا، يومين نهار 3 ايام في الليل. تزاد عليها الحال، تزاد عليها الحال، كتغوت كتقول لك ما بقاش كنقدر. صافي كترد، ولو نعطيها غير ما كتردو، يعني المعدة ديالها ما بقاش كتقبل الماكلة. كنعطيها غير العصير، غير كنقول لها غير شوية، غير باش الماء تردو، اي حاجة اللي عطيتها لها كترجعها. تصور حاجة كرشه دايزه بحال الماء، الغوت كتغوت بالوجع، كتغوت بحال شي وحده راه غتولد. صافي دخلوها داش 3 الليل، 3 ديك الغوات اللي كتغوت غا يغسلوا لها الجسم ديالها ما استحملش. صافي جالسين حتى كيصوني التليفون، اخت المرحومة نعم اجيو عندنا دابا. كنمشي كنلقى اختي توفات.